مستعد انسى كل شيء واستغني عن كل شيء الا هو، الا حبه، الا قربه، الا قلبه. اسف امام كل فكرة ظنيت فيها بيني وبين نفسي باني انا اقدر اكون قوي. اسف لكل شخص قلت له بان لا انا وين، لا خلاص بس عفى الله عما سلف، قلبت الصفحة قبل لا تنقلب ردت ايدي. انا ادري بيني وبين نفسي ان قبل لا اكذب عليكم انا قاعد اكذب علي. ما اقدر احبه، مستحيل انسى. هذا احنا، انا وانتي وانتي وانتو، كلنا بنفس السكة، متناقضين، نقول ما لا نفعل، ونتمنى ان الكلام اللي نقوله نحسه، ونتمنى ان القرارات اللي نتخذها بلحظة العزة والقوة ننفذها. وأول ما نرجع بالزمن.